أمطار رعدية عاصفية ورياح قوية بعدد من مناطق المملكة غدا. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه النشرة الإخبارية. وفي التفاصيل، تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية بالنسبة ليوم غد الاثنين أن يظل الطقس حارا نسبيا إلى حار بكل من سهول تدلا والرحمنة والجنوب الشرقي للبلاد وداخل الأقاليم الصحراوية. وخلال الصباح والليل سيلاحظ تشكل كتل ضبابية مسحوبة بسحب منخفضة بالقرب من السواحل، مع ظهور سحب أخرى مدارية ومحملة ببعض الزخات الرعدية العاصفية بالأقاليم الجنوبية. وكالعادة يرتقب تمركز سحب غير مستقرة ومرفوقة بقطرات مطرية أو زخات رعدية فوق كل من الأطلسين الكبير والصغير، وكذا بسفوحهما الشرقية، إلى جانب تسجيل هبات رياح محلية قوية نوعا ما بجنوب المنطقة الشرقية والأطلس المتوسط وجنوب البلاد، حيث ستكون مسحوبة بتطاير الغبار محليا. وستتراوح درجات الحرارة الدنيا ما بين 27 و 33 درجة بالجنوب الشرقي للبلاد وداخل الأقاليم الصحراوية، وما بين 22 و 28 درجة بكل من السهول المتواجدة غرب الأطلس ووسط البلاد وبمناطق الأطلس الصغير. أما درجات الحرارة العليا فستكون في انخفاض، وسيكون البحر هادئا بالواجهة المتوسطية وهادئا إلى قليل الهيجان بالبوغاز، وقليل الهيجان إلى هائج على سواحل المحيط الأطلسي، وسيكون أحيانا هائجا إلى قوي الهيجان ما بين رأس حديد ورأس غير.